حمص عم تتحرر، حمص عم تتحرر، حمص عم تتحرر. رحمة الله انك عيشت لي هذا اليوم، الحمد لله يا رب. يسلمك يا عمي، الله يسلمك يا عمي، الله يحميك، الله يحميك، الله يخلينا اياك يا رب. دخلنا الى حمص يا شباب، صرنا على الاراضي الحمصية يا شباب، صرنا على الاراضي الحمصية. ارتالي إدارة العمليات العسكرية عم تدخل على مدينة حمص وبالتحديد على مدينة الرستن. نحن الآن بمدينة الرستن، دخلنا على حمص يا شباب، دخلنا على حمص يا شباب، دخلنا على حمص يا عمي. إن شاء الله، إن شاء الله. ألف الحمد لله على سلامتكم يا عمي. الله يحميكم يا رب. ألف الحمد لله على سلامتكم يا عمي. يا رب. الحمد لله على سلامتكم يا عمي. الحمد لله على سلامتكم يا عمي. الحمد لله على سلامتكم يا عمي. الحمد لله على السلامة. الحمد لله على السلامة. الأهالي بانتظارنا كانوا عم يستقبلونا. دخلنا بفضل الله، دخلنا بفضل الله، ماني مصدق أنا. حمص عم تتحرر، حمص عم تتحرر، حمص عم تتحرر يا رب إلك يا الله يا رب. رحمة الله انك عيشت لي هذا اليوم، الحمد لله يا رب، الحمد لله يا رب. ربنا كريم، ربنا كريم. خير يا هادي ان شاء الله يا رب، خير ان شاء الله يا رب. امين. الخير يا رب، وحمص وكل تراب سوريا يا رب. نحن الآن داخل مدينة الرستن بريف حمص الشمالي. أول مرة ببكي دموع، ببكي تنزل دموع فرح بهذا الشكل. نحن الآن بريف حمص الشمالي، ثوارنا ثوارنا الأبطال. الله يسلمك يا عمي، الله يسلمك يا عمي، الله يحميك، الله يحميك، الله يخلينا إياك يا رب، طولنا بعمرك. أمهاتنا الحمصيات كانوا عم يستنونا، عم يستنوا أولادهم اللي صار لهم سنين بعاد عنهم. مبروك يا هادي، مبروك. الله يبارك بعمرك يا رب. هذا عبد الله. ماني قادر، ماني عارف شو احكي يا شباب. السلام عليكم، هذا عبد الله. الحمد لله على سلامتكم. الله يسلمكم يا رب. الحمد لله على سلامتكم. وين كنت؟ كنا متابعينكم. انت هون كنت بالرستن؟ ايه كنا بالرستن. كيف كيف شو حاسس هلا؟ شو حاسس؟ حاسس هلا رجعنا على الدنيا. ابدا ابدا هلا رجعنا. بس ليكوا صمتوا بهاي الارض وما اعطيتوهم اياها، حتى اجوكم، حتى اجوكم من الاسود الابطال. الابطال، اي والله ابطال يا عمي. الف الحمد لله. الله يحميكم يا رب. الف الحمد لله يا رب. الله يفرج على البلد يا رب. الف الحمد لله يا رب. يا رب الفرج عليك يا رب. يا رب قد ايه بدنا نشكرك يا رب، قد ايه بدنا نشكرك يا رب، الحمد لله. قد ايه بدنا نشكرك يا رب، قد ايه بدنا نقول الحمد لله، قد ايه بدنا نقول الله يتمم علينا على خير يا رب، بكل احياء حمص يا رب، بكل حارات حمص يا رب، قد ايه بدنا نقول الله يتمم علينا على خير يا رب، يا رب يا رب. اهلنا بحمص المدينة، دخلنا على الرستن وبعدها على تلبيسي، ورح نكمل ان شاء الله لعنكم. وصلتنا رسائلكم، وصلتنا اخباركم، وصلتنا اخبار هروب الميليشيات من كل حمص ورح نحكي عنها. وصلتنا اخبار بانكم عم تستنونا، هاي الامهات والاباء استقبلونا بالرستن، ورح نجيكم ان شاء الله لتستقبلونا نفس الاستقبال. قولوا يا رب.